كان في يوم من الأيام طفل صغير يتصفح أطلس العالم. شد انتباهه وجود ما يسمى بالبحر الميت، فسأل والده: لماذا مات البحر الميت؟ من الذي قتله يا أبي؟ ابتسم الأب وقال لابنه: يقع البحر الميت في منخفض تصب فيه الأمطار والأنهار، ولا يستطيع تصريف مياهه، فزادت فيه الأملاح وتركزت مياهه المعدنية فقتلت فيه الحياة. لم يستطع السمك أن يعيش فيه ولا الإنسان أن يشرب منه، هكذا قتلته الأنانية، فإنه يأخذ ولا يعطي. أتعلمون شيئا؟ بعض القلوب مثل البحر الميت، لا تعطي للآخرين شيئا، فلا تعيش فيها مشاعر الحب والخير.